السلام عليكم الأصدقاء، مبارك المغربي يحييكم. نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير أيها الجنود، ومرحبا بكم. وشعارنا الزروطة في ولاد الكلاب. آه، ولاد الكلاب عرفتهم شكون هما اللي كينبحوا على المملكة المغربية، الكلاب اللي كينبحوا عليها ليل نهار، الكلاب اللي كيقلبوا يمسوا الوحدة الترابية للمملكة المغربية من طنجة للقويرة. هادو هما ولاد الكلاب. آه، هذا النظام الجزائري اللي يحتضر وجعل من الجمهورية الجزائرية حتى هي تحتضر. شوفوا هذه الجريدة اللي قدام اللي معايا، هذه الجريدة دايلي نيوز اللي هي جريدة تركية. درت واحد المقال اليوم على الجزائريين العالقين في تركيا، باش ما تقولوش تاني راه حنا كنكذبوا ولا حنا كنقولوا ولا حنا كنخرفوا. حنا دائما الزروطة فيكم وفي الكلب وبالصراحة وبالدلائل، وهذا الشيء هو اللي كيجعلكم كتفقدوا أعصابكم. لبنان كطلب بعشرة المليار ديال الدولار تعويض للفيول المغشوش. آه اليوم الفنادق التركية كتصيفط دعوة قضائية للسفارة الجزائرية باش تخلص ليها المصاريف ديال الجزائريين اللي جلسوا في لوطيلات وما تخلصوش، ولوطيلات ما تخلصوا. كتعرفوا بان الجزائريين ملي بداو كيغوتوا في تركيا، السفارة عطاتهم واحد الوريقة قالت لهم سيروا اللوطيلات. دوك لوطيلات خلصوا واحد شويه ومن بعد حبسوا، السفاره ما بقاش عندها الدراهم باش تخلص. فبداو كيتسناو لوطيلات حتى عياو هما يرميو الجزائريين على برا. فالفاكتوره اللي كانت فيها ثلاثة المليار وشي و100 بالعمله التركيه، يعني حوالي 455 مليون دولار، الجزائر خلصت فيها اقل من الثلث. يعني السفارة الجزائرية عطات لهاد الفنادق الثلث فقط، وبقات الثلثين، يعني بقات جوج المليار ومية بالعملة التركية. فاتفقوا الوكيلات بيناتهم هما يصيفطوا دعوى قضائية على صيفطوا النوتير ديالهم للسفارة الجزائرية، كيطالبوا بالحقوق ديالهم. نقراو l'article خوتي العزاز. Les frais d'hôtel des Algériens bloqués suscitent le débat. Ah oui. اللي ما بغيت هنا قال لك des hôteliers à Istanbul ont demandé à l'ambassade d'Algérie de payer l'intégralité des dépenses des Algériens bloqués dans la ville et hébergés dans des hôtels après l'annulation du vol en mars en raison de la pandémie de coronavirus. Voilà, les Algériens اللي كانوا بلوكين في المواد مارس وجلسوا في الاوتيلات، السفاره ما خلصتش الاوتيلات. كتحسب راسها راه كاينه السيبه، كتصيفط الناس للاوتيلات وما تخلصهم. Près de 60 Algériens, dont des touristes, des étudiants et des professionnels, ont été touchés par les annulations et l'ambassade les a aidés à installer dans 17 hôtels de la ville. Donc, هادو اللي فيهم طلبة والسياح والناس مشاو كيبيعوا ويشريو، كل واحد لاش مشى، كاين اللي مشى يداوي، كل واحد لاش مشى، كاين اللي مشى يشوف عائلته وداكشي، اللي هما 60 واحد فرقتهم الامباساد على 17 اوتيل في المدينة في اسطنبول. Ils sont restés dans des hôtels pendant 10 jours avec des dépenses totales de 3,1 millions de livres turcs, environ 450 000 euros. 455 000 euros. يعني جلسوا في الاوتيلات والفاكتورات طلعت ل 3.1 مليون ليفر ترك، ولا اللي هي 455 مليون دولار. L'ambassade a payé 1 million de livres du solde total, mais comme les hôtels n'ont pas reçu le montant restant, certains Algériens ont été évacués des lieux. يعني ملي الاوتيلات شافوا طلبوا بفلوسهم والقنصليه خلصت فقط 1 مليون دو ليفر دو ليفر، با الاوتيلات قالوا للجزائريين جمعي شطيطك لا تباتيش هنا، جمعوا الباليزه يلا الله يعاوننا ويعاونكم، الامباساد تاعكم ما بغاش تخلص. داكشي اللي كنا كنشوفوا الجزائريين كي في الشوارع مساكين تيباتوا في الايروبور، تيباتوا في الزناقي والامباساد ما على بالهاش.
Les hôtels ont envoyé un avertissement par le biais de notaire à l'ambassade demandant un paiement. إذا كتشوفوا خوتي العزاز بأن هاد الأوتيلات تجمعوا بيناتهم وهما يديروا واحد الإنذار إلى القنصلية الجزائرية باش أنها تخلص 455 مليون دولار الأوتيلات ديال تركيا. فينكم أصحاب النيف؟ فينكم يا أصحاب النيف العامر بالخنونة؟ فينكم أيتها الدولة القارة؟ فينكم أيها القوة الإقليمية؟ فينك يا عبد المجيد حاشاكم؟ يا 60 مليار دولار تاع ديال ريزيرف دو شونج، يا كل نهار يقول لنا بوين ندير انا مستعد يعني قال لك نديبلوكي 1 مليون دولار لمحاربة كورونا فيروس، باقي كيحلم ديك 1 مليون دولار الى يومنا هذا، ما عرفتش كيتسنى. اذا عطوا للناس فلوسهم، عطوا للناس فلوسهم، بركه من الخواض يا المخلوضين. بغيتو تشفروا للناس، بغيتو تسكنوا الناس فابور، الناس تسكنوا في الاوتيلات وتاكلوا ويشربوا فابور، وانتم الدراهم ديروهم في جيوبكم. هذاك الشعب المسكين الله يطلق، الله يطلق سراحه. المهم مبارك المغربي يحييكم، وفي انتظار شو اخرى، لانك تشوفوا مسلسل الشوهات. في انتظار شو اخرى، مبارك المغربي يحييكم ويقول لكم الى فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.